مرحبا واهلا فيكم في فيديو جديد على قناتي. هذا الفيديو راح يكون كتير سريع، راح يكون فلوج. راح بنروح نعمل شوي شوبينج لملابس العيد. يا بصراحة بالنسبة لملابس العيد أنا ناوية إني أعمل شوبينج لما أروح عند أختي ونعمله مع بعض، هيك أحسن، لأنه بتكون معايا باخد رأيها بتاخد رأيي. وهذه الأشياء تعرفوا إنه الرجال ما يحبوا يعملوا شوبينج ويقعدوا لوقت طويل وتسأليهم يقولك خذ اللي تبغي. بس قلت يلا خليني نروح هلا أنا وأكرم نعمل جولة بالمول اللي بمدينتنا ونشوف إذا في شيء، ويمكن أخذ شوز. فيلا خلينا نشوف. اوبا come to say hi. هاي احنا لابسين كابل كم لابسين كابل كوف. يلا نروح، يلا معانا. رح يكون فلوج كتير سريع لانه اصلا المول راح يقفل بعد شوي. فيلا لسه ما قصيت شعري. والصالونات هنا يقفلوا فعلا بدري، يقفلوا بدري. فكنت حابة اني اروح امر هلا اقص شعري كمان، بس بظن رح يكونوا مقفلين. رح اسأل اكرم ونشوف. واو الجو كتير حلو. يا الله ريحة حلوة. هلا بنروح بناخد القمامة على المكان المخصص لها، وبعدها بنروح بالسيارة. دائما يحطها قريبة وأضل ألصق بالباب عشان أدخل. You always said, don't worry, don't worry, don't worry, babe. But now you make me sad, 'cause nobody can take me to sleep. Now I'm here with no one else, and every day, and every night. وصلنا. رجعنا حبايبي باليوم اللي بعده قبل الفطور، عشان لما بنروح بعد الفطور بيكون يعني already too late، ويكونوا راح يقفلوا عن قريب، يقفلوا الساعة 9. هنا خليت أكرم يهتم بالتصوير ويخليني أنا أشوف وأختار يعني على مهلي. فالتصوير راح تشوفوه بكل هذه المقاطع راح يكون تصوير أكرم. ولأنه هذا المحل دائما بيشغل أغاني BTS وإكسو، فاضطريت إني أحذف الصوت وحذفت يعني انحذف مع الكلام اللي كنت عم أقول. وهنا كنت عم أوري لأكرم الكولكشن الجديدة تبع فيلا. على فكرة هذا المحل فيه عدة ماركات، فيه أديداس، فيه نايكي، فيه بوما، فيه العديد من الماركات. فكتير مناسب تجوا هنا وتختاروا على يعني تختاروا اللي تحبوه. بصراحة أنا احترت ما بين فيلا أو أديداس، وراح تشوفوا في واحدة حبيتها بس ما لقيت قياسها للأسف. المهم خليكم مع الفيديو وأتمنى أنكم تستمتعوا.
هذه اللي قلت لكم حبيتها، بس لقيت انه في هذه بس، و رقم الشوز منه رقمي ابدا، منه سايز تبعي. ف الوحيدة اللي اتفقنا عليها انا واكرم وحبيناها الاثنين، بس ما لقيت السايز تبعي للاسف. ما لقينا سايز في هذه، في بس هذه لوحدها، فبنشوف فيلا. كنت حابة اخذ اديداس لانه عندي فيلا اوريدي، بس ما لقيت للاسف. شوفوا هذه كمان، شو رأيكم؟ انا كتير حبيتها، كتير خفيفة وكتير مريحة للرجل، بس كمان ما لقيت السايز تبعي، عندي مشكلة بالسايز. One eternity later. واخيرا ثبت على خيار، وانتظروا رح بوريكم لما نرجع للبيت شو اشتريت بالاخير. كمان مرينا على محل تاني لماركة تانية، فخليت اكرم يشتري كمان، يعني لازم يشتري ملابس العيد، لازم يعني اول عيد لينا مع بعض، فلازم يمر على اصوله. اخر شي حبايبي، حبيت اوريكم بالاخير شو اشترينا واعمل لكم انبوكسين هيك. فهنا عندي المشتريات. خلينا نبدا بالشوز تبعي. اول شي تجي في كيس مثل هيك. طبعا المحل اللي بنشتري فيه يكونوا فيه عدة ماركات، هذا المحل. ويجي البوكس مثل هيك. هذه من الماركة تبع فيلا، كتير احب هذه الماركة، كتير معروفة هنا في كوريا، كتير يشتروا منها. ترام. ويجي معها هيك رباط احتياطي. بالاخير اخترت هذه. بصراحة شوي كأنها شوي اكبر من رجلي. ليش؟ لانهم عندهم يعني يمشوا ب10 ارقام. يعني انا بالعادة البس لانه في كوريا اول شيء، لانه في كوريا يحسبوا بالسنتيمتر، فانا البس 235 سنتيمتر. بس في هذا النوع من الشوز هذا ما لقيت 235، لقيت بس في 230 و240. فقررت اني اخذ 240 احسن من اني اخذ وحده يعني توجعني في رجلي. فاخترت 240 عشان تكون comfortable اكتر. فتجي مثل هيك، جاية على لونها جراي رمادي، وعليها هنا اصفر وازرق كمان. كتير كتير حبيت شكلها، ينفع تلبسيها مع اي شيء. هيك عاملة من ورا. شفتوا هنا الارقام في كوريا بالمليمتر مو بالسنتيمتر. شو عم اقول؟ بالمليمتر. 240 هنا. بس تجي مثل هيك، كتير حبيتها، كتير لطيفة. وعجبوني كمان الالوان هيك ازرق واصفر، اعطوها لمسه كتير حلوه. خلينا هلا نمر للشوز الثاني. اخذت شوز كمان من ماركه ثانيه. خلينا نشوف اذا هذه هي او هذه تبع اكرم. اوكي، هذه تبع اكرم. راح ننهي بها الفيديو. اخذت من ماركه ثانيه واللي هي نيو بالانس. تجي مثل هيك كمان بالعرق تبعها كل شي. ترام. ما اعرف ايش جاني على الاصفر، يعني اخذت كمان هذه فيها اصفر، وكأنهم مطلعين كتير شوزات فيهم الاصفر.
ما ادري لانه ما ادري ليش، يعني شو ليش الاصفر كتير. تجي مثل هيك الماركة هذه نيو بالانس، كتير حبيتها. شكلها مختلف، شوفوا شكلها مختلف اكيد، كتير لطيفة. عجبوني كمان الالوان، هذه جاية على ابيض، هذه جاية على جراي، هذه جاية على ابيض وفيها كمان ازرق وكمان اصفر. ايش اجاني يعني اخذت نفس الالوان، بس هذه بيضة وهذه جراي، مو مشكلة. الالوان كتير حلوة، والازرق مع الاصفر ابدا ما ظنيت يطلعوا كتير حلوين مثل هيك. كتير حبيتها. هنا لقيت يعني exact size، لقيت 235 ملم وهي السايز تبعي. تفاصيلها كتير حلوين. حبيت الالوان يجوا على الصيف. في هذا كتير حبيتها. كتير سعيدة فيهم. هادو يعتبروا يعني ملابس العيد هلا. وباقي الاشياء يعني راح اعمل شوبينج لما بروح عن اختي، وبحاول اخذكم معي، او راح بعمل لكم لوك بوك يا فكرة حلوة. راح بعمل لكم لوك بوك للصيف انا واختي، راح تساعدني بالتصوير وكذا، وراح يكون كتير حلو ان شاء الله. اذا ما انكم عاملين سبسكرايب هلا، روحوا اعملوا سبسكرايب وشغلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد اول باول، وانتظروا فيديو لوك بوك للصيف. فكرة حلوة حبيت. اخر شي كمان اكرم من نفس الماركة نيو بالانس، اخذ كمان لحاله شوز. كمان هنا معها رباط، ما ادري اذا تبعي معها رباط كمان، بس اكيد راح يكون. اكرم عادة يشتري الالوان الغامقة، يعني اسود وجراي وكذا، بس هالمرة عجبني كتير هاللون، وعلى فكرة انا اللي اخترت هاللون. كتير حبيتها. شوفوا هذا اللون كتير حلو، جاي على بيج وهنا بالجراي، طلعت كتير حلوة. وهو يلبس 270. شوفوا هنا اتمنى انه يكون عم ابين بالكاميرا، عشان كنت شوية مثل هيك مدري. مثل هيك من هنا نفس الالوان اللي هنا، كتير لطيفة، كتير حبيتها. يطلعوا كتير فخمين على فكرة. هذا النوع انا زمان ما كنت احب هذا النوع من الشوز، كنت حاسة يجي كبير بالرجل، بس ابدا يجي كتير فخم. جربوا تشتروا من هذا الديزاين مثل هيك، راح تحبوه. وكمان كومفورتابل، وخصوصا هذا الشوز حسيتها، يعني هذه الماركة حسيتها كومفورتابل اكتر من هذه تبع فيلا بكل صراحة. وبس هذا كان كل شيء، واعتقد هذا اول انبوكسنج لي بالقناة يمكن. فماني كتير شاطرة بهذه الاشياء، فقبلوا بس علي هالمرة. ويمكن الكاميرا ما كانت كتير، كان لازم اقرب لهنا اكتر، بس يلا سلكولي. المهم اعيدكم مرة تانية بحلول عيد الفطر المبارك. عيد فطر مبارك عليكم كلكم بالصحة والعافية، وكل شيء تتمنوه ان شاء الله يتحقق لكم. واشوفكم في فيديوهات جاية. الفيديوهات الجاية راح تكون مع اختي ان شاء الله. راح بكون رحت، لانه راح اروح لما احط هذا الفيديو راح احطه بكرة، يعني راح اروح اليوم اللي بعده. فانتظروا فيديوهات كتيرة مع اختي. اعملوا سبسكرايب وشغلوا الجرس بقناتي وبقناتها كمان، وكمان زوروا قناة اختنا الثالثة زهرة. وبس اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. اعتنوا بحالكم. انيون. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.